وخرجنا للباديه في تجواله 18 و2000 ذيك زيادة ليه. الشهر الاول عدت من اللي رحاله، انا درك في بلاصة صاحبي. الشهر الاول عدت من اللي رحاله، قلنا درك نبدلوا جو الترفيه ونعيشوا كيما الناس البسلاء. يرقى ذهنك والعقل ثم تصفية، وامراض من القلب تتنحز على ذاك عيش جدودنا كان النزيه، وكانوا ناس كبار في الميز عقالة، ناس الجودة والكرم من عاشوا فيه، وبالبساطة كاع كانوا وهلة. يجيب لك خبزة كسرة وطاش سنين، لا تكلف لا كلش من القلب. ذاك عيش جدودنا كان النزيه، كانوا ناس كبار في الميز عقالة، ناس الجودة والكرم من عاشوا فيه، وبالبساطة كاع كانوا وهلة. نريح راسي من القاشين تزيه، وهذا العبد اللي يحواله بدله، يدخل لك في امر دايم لا يدريه، ويقسم لك في ارزاق الوكالة، يدخل لك في قيب ربي يعلم به، والمستقبل داخله لا محالة، يحكم لك على العام بالهدرة يربيه، ومتشائم ديما بنار وشعاله، يزهق ديما ذاك حاجة ما تكفيه، وما تكفيه كنوز عنده كياله، ريح البخل مزاوط ودايم مديه، وجاحد بنعمة ربي تعالى. انا نقول حاشا باه ما تقولوش هذا، ريح البخل مزاوط ودايم مديه، وجاحد بنعمة ربي تعالى. اذا تقصد في صلاحك ما تقضيه، وجيبه فارق ما يمدش مثقاله، يلقى ديما بالربا، يلقى ديما بالربا لا كانت تجيه، وينقرك ديما حواله سعاله. نقول حاشا حاشا ناس الخير من ربي عاطيه، وناس الميز اللي ترفعوا رجاله، اهل المعرفة اللي قاصد تديه، وراهم موجودين في كل عماله، اللي ذاك يمنعك حين تعنيه، ويسلك من راهو في تحصاله، كاين منهم في ذراع بقولة ايه، وبارود وقصاب من اللي قتله، يا ربي ذو النوع هو لينا تحظيه، وخلي ياثروا في مراكز طلاله. ويا ربي هذا البر بنوزقيه، وتعود الامطار عنه هوطله، يا ربي هذا البر بنوزقيه، وتعود الامطار عنه هوطله، يحمل كل واد ناقل شعبية، حتى كل رفات ترجع حماله، يعمر قاع البر بمياه تقذيه، وورقة يزهر ذاك من بعد ذباله، يخضر الفج كامل بعشبيه، وتولي لمياه عنه سياله، يكتسي حله من النير تكسيه، ويرجع للتحفان بعد الدرباله. في الاخر نقول وذا عبد الرحمن جهر بقواليه، واللي يجهر مش من اللي ذلاله، بالنايل هذاك لقبول اللي يجيه، وحبابه على العين عنده فضاله، واللي قانع في اشعاره يهديه، ومرحبا بجميع منهم مثاله، حاير من ذا الوقت هو اماليه، ومن طبع الانسان نفسه سواله. طالب رحمه للخلايق بعونيه، والطلبة لغير ربي جهالة، تستنفع كاع القواشي وماشية، وبجاه الشفيع مول الرسالة، يسلك دين اللي مرض كاع الهيه، كي يرضى واللي نواو بجاله، يترقع من كان طمع في فضية، والطمعه في خالق ذو الجلاله. الطمعه محال في العبد السفيه، وذاك مقير في احواله بهدله، راه يقرك حين تنوى تقصد ليه، تلقى لسانه سرع بقولة لالا، احفظنا يا خالقي من ذا التوجيه، وبعد عنا قاع منهم عكاله، واغفر للي جاي بالقول ونجيه، واغفر للي سامعين المقالة، واللي هو مريض يا ربي تشفيه، واخزي يا ربي الناس الهزقاله، والحاسد فينا من عيونه تعميه، وتنجينا يا الله من الزلاله، ومن حافر حفره ان شاء الله تهوى به، تجعل في مراه قصد تعطاله، والصلاة على النبي واله، طه سيد الناس تزيد.